علي، يا علي، يا علي. هذا الفيديو ايه علق لنا عليه، هذا انتشر بشكل كبير. صح، هذا الفيديو اخذ صدى واسع. هي المشاعر يعني ما هسه شو اسولف، اي صح، شو اسولف لك بداخلي بالوقت اللي صار به هذا المقطع. يعني ما اقدر اوصف لك، لان منين ما تباوع انه الصدق يعني واحد محتاج وسيلة لرب العالمين انه توصلك له على مود هيك ظرف. هذا ظرف انا اعتبره بالنسبة لي ظرف، اكيد هي مباراة جدا طبيعية، بس كفرحه محتاجين احنا كعراق، كجمهور، ناس جاية يعني بالملعب عشرات الالاف برا ضالين برا. وهذا الفيديو صار لحد الان اتذكره. كنا انا وسجاد عصام المصور، تحياتنا له، نعم. هو واقف وراي. انا حسيت انه هو واقف وراي، يعني دريت فيه، بس ما ادري بانه جاي يصور. انا لا ارى يعني لا مشاعر، لا ارادية طلعت. اي مشاعر. وهو هم قام يصيح وياي، فصارت شلون نقول بنهاية المباراة. والحمد لله. وهاي الانطلاقة ما ادري شو مدريني، لا ما ادري الموضوع. هي مشاعر لا توصف.